وحين ولدت لم أحنث، قلت والله أحد، فليقرئني العالم كتاب الحب نصف الموت، أو نحاول باليدين دعاء قيد رفع الفاتحة. قلت والله أحد، قلت لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقريك السلام، لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقريك السلام، ضيعتني وصاياك الثقيلة أوصلتني إلى مسائي، هكذا أنا خاصتي الصمت حين ظل صراخك في الهوامش، وهكذا أنا قاعد ساكت. الصمت فاجأه النزيف، والشوارع التي فاجأها البنبان من خيال للمومضات ستنسرف، تهدي المدينة فاقتها ما خصها، والعدم العنيف يصرعها ليوجد، فانتظر معنا أن يقررك الصياح، فأنا يكفيني هذا الشأن، والذخيرة شأنها أن تجيء صبيحة المولد. لعل الصمت فاجأه النزيف، العرق، التبخر، الأرق الكثيف. يا لطيف، ما الحكاية؟ هكذا أنا وهذه كفك، زوال إبهامك لا يتيح للسبابة التخنصر، لا يشيب للوسطى أن يعلم صابئيه من الصبايا، هكذا أنا وهذه آية. فهل رأيت الحفير؟ كل الماء شراب، بعض التراب مذاب وبعضه في التراب، وأنا أنظر بعض الشيء، فانظر هل رأيت الغياب؟ ولنولينك قبلة ترضاها فيملم وجهك شطر التراب، لعلي أراك صبيحة المولد كيما نثور على حدود المرفقين، لنطيئ للبنت منشيتا عن حكاية الدعوة الشاملة أو حنوط الإنقلاب. كم من راحتيك ما تبقى يحمل الماء قدر، حين يعصرك الخوف أوجز، فسر ما يدسك أو تمسك، شهب العواصف قدر توسعك المساءات المساءلة، قمر يدلك، دخان يشفيك، امرأة تنفيك، وبنت تعيدك إلى البلاد ولدا محنك، البلاد التي خلفتك خليعة، البلاد التي خلفتك خليعة، باعتك على حين غرة لأزيز الهواجس، سامحتك ذات مرة على النفاق، نازعتك على العناق واستحت، البلاد التي استحت خلفتك، أين صوبت انتباهك نزيفا من عرق الشوارع؟ أين صوبت انتباهك؟من سهول القرى رددنا الحفير للرمل صدى، فاكشف عن نقابك، اكشف عن نقابك، وسن لنا في أعالي الكنيسة صليبا طالعا غريبا على الجدران ملطخا ببويات لا توري لونها خوف يذبحها شنق المسبح. عند زاوية الانتظار هو الانهيار يا صديقي أن تتكل على الكلمات، عند زاوية الانتظار هو الانهيار يا صديقي أن تتكل على الكلمات، كلما أعيتك زاوية الدكان تتاجر في الزيت الطالع سيء هو الانتظار، فانتظر معنى أن يقررك الصياح، فأنا يكفيني هذا الشأن، والزخيرة شأنها أن تجيء صبيحة المولد. لعل الصمت فاجاه نزيف، العرق، التبخر، الأرق الكثيف. يا لطيف، ما الحكاية؟ عند زاوية الانتظار هو الانهيار يا صديقي أن تتكل على الكلمات، كلما أعيتك زاوية الدكان تتاجر في الزيت الطالع سيء هو الانتظار، فانتظر معنى أن يقررك الصياح. ثم سأل سؤالك، خذ من حديث الساسة ما يزكيك لقولك، واعتصر ورقا يؤدلج لك الحياد حيثما يقتضي الظرف، حسبما تصدق ما تقول وافعل ما بدالك. ثم سل سؤالك، قد تقارن الأكل في المرحاض بركوب النساء النواري، قصدنا ظلك تذكرة لما قد تشيء به المخالب على ظل النهار الجري، فهل أنت بريء؟ أرنا قميصك، هكذا أنت
حار جاف قلبا تمطر للسماد دفئا لا يضمض للكيمياء جرحها حين تخذلها الخصوبة من بين أرداف الشتاء لتفتعل الوطن. وهكذا أنا لم أكن طفلا حين أهدتني هديلها، لكنها ظلت تعبئ اللولاي لي لأفتعل الوطن. فأنا أصلع المزاج حافي الحواس وأحترق، فقل أعوذ برب الناس، قل أعوذ برب الناس إذا ما التفتت عنا للوطن الذي لم يبع أشياءه للنساء الماضيات يبعن كوابح الجنس موانع الحمل هيكلة لصبع الريح أن تلقح ساكنيها بلافتات الله من الوسواس. قل أعوذ برب الناس إذا ما التفتت عنا للوطن الذي لم يبع أشياءه للنساء الماضيات يبعن كوابح الجنس موانع الحمل هيكلة لصبع الريح أن تلقح ساكنيها بلافتات الله من الوسواس. استراحوا واستطاعوا إليه سبيلا عبر القرون حج. هل زرت الموت ذات قلب؟ قلت والله أحد. هل زرت الموت ذات قلب؟ مساحة صمت لمسافة غليان، أي بكاء ينطفئ المهيب وأي حريق يجفف الدمع. ولم تجب السؤال هل زرت الموت ذات قلب؟ أجز لنا ساعة نلتقي ولا تلقي من بالك عليه أسفا، لحلم الشعراء فيه الفلاسفة، لحصار المفردات في الأسواق أجز لنا أرصفة. أجز خانة للموت وكفى، أجز خانة للموت وكفى، كفى بالموجز السري يسرق البدء من الفرقان، يذهب الإنجيل يربط النجم المورط في المجرة، لا يعطي الجمر فرصة يمشي على الأرض السلام وبالناس المسرة. قلت والله أحد حين ينزعني المارة ستقرأني الحديقة شاهدا على قبر العالم. فهكذا أنا كذاب، أو هكذا أنا مطعونا إلى ما شاء الله ومما شاء، خلف الباب أمام الباب قرب الباب مطعونا من الأصحاب، خاصة الصمت ما ألف الصمت كتاب، الآن حالفه النزيف وآلفه التوقع، ما نامت الخرطوم على بنبان وشارع وشارعا نهجك من خلال الجامعة تمشط للقصيدة فعلها، ولا تدري الجريدة كيف يعبه التلفاز. أي جامعة، أي جامعة لا تعي ما يدس خلاعة في اسم الروح وما يعد ونس، الجامعة لا تحب الونس ولا تعي أي حفير يستلطف الماء ويذهب. هكذا أنا أحب الذهاب، هكذا أنا أحب الذهاب ريثما أجد الحبيب وأنصرف لألحق عصفور الحلم الذي طار المديح على كفيه يقنن للغياب. هكذا أنا أحب الذهاب ريثما أجد الحبيب وأنصرف لألحق عصفور الحلم الذي طار المديح على كفيه يقنن للغياب. هكذا أنا أحب الذهاب. ودار تمسى، دار تمسى لا يغشاها الفجر إذ يغشاها ويرجع عند يسكنها التوجع، سألحق آخر البصات أول الفجر الذي طلع، أول الفجر الذي طلع حاشدنا الحلم الراجع منقطن ثنيات الوداع. هكذا أنا أحب الهوس. ودار تمسى تجيد الحديث عن الملاريا، في الظرف الآن خطاب موجه للتربية، في الظرف الآن خطاب موجه للتربية، قل هو الظرف جد خطير والذاكرة الرئيس، في الظرف الآن خطاب موجه للتربية، في الظرف الآن خطاب موجه للتربية، قل هو الظرف جد خطير والذاكرة الرئيس. أعرفكم بأن نوسا قد كبرت تمردت على الألغاز وودعت عاطفا على شارع فاجاه البنبان وأدخلتنا في حرس بس، ومن بين الذات تخرج ضاحكة مستبشرة تنبهني أن ذات البين متسعة وأن ما بيننا خارج الميس. لعل الآن أشهد ظل لهذا الزهو يسعفنا مساسا بالحرج، نوسا أحرجت الملاريا هشت البعوض عن دمي وأصابتني بالعدوى.